اخوان السوق ديال الثلاثاء ازرو، اثمنه ديال العجل الكسابي ان شاء الله وعجلات ان شاء الله الرحمن الرحيم. ديروا الاخوان like الفيديو جزاكم الله خيرا. تصوير بتاريخ 5 شهر 4 شهر 3 2024. تبارك الله عليكم الاخوان جميعا، وغادي نبداو معكم على بركة الله ان شاء الله الرحمن الرحيم بالاثمنه ديال العجل الكسابي والعجلة الكسابيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. السوق ديال الثلاثاء ازرو هو هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم. شحال هذا العجيل هذا العموم ديالي؟ لاباس مزيان بخير هانيه. شحال هذا العجيل؟ شحال؟ 192 192. اهلا بخير لاباس عليك. شحال خارج هذا البلجيك؟ جوج وشويه. جوج وشحال؟ ماشي ديال اخويا غير. 2 المليون وشي حاجه. سير الله يسخر. هذا 2 الملايين، 2 الملايين و40 الف ريال باش خارج هذا البلجيكي هذا. تبارك الله، الله يسخر. شحال قلتي لي عمي هذا العجل هذا الكسابي؟ شحال؟ مليون 192. 192. اسمح لي اخويا، 192 الف ريال هذا، 192 الف ريال. اول الاخوان 192 الف ريال عجل كسابي، 192 الف، 9100 درهم. اللهم يسر، الله يسخر، الله يسخر. نشوفوا هذا الاخوان هذا بشحال خارج، بشحال خارج هذا الخير هذا الاخري؟ مليون قد 3000. مليون قل 3000، 197 الف ريال. هذا بلجيكي. بلجيكي تبارك الله. سير سير. 197 الف ريال هذا هو، 197 الف ريال. تبارك الله على خوتي، لاباس مزيان هاني. شحال اخويا هذا؟ شحال؟ مليون و76 الف ريال، مليون و76. هذا بلجيكي، هذا بلجيكي، مليون و76 الف ريال. تبارك الله، هذا مليون و76 الف ريال، qualité تبارك الله، اللهم يسر. لا مليح، لا مليح اخويا. 13800 درهم. اللهم يسر اخويا بن علي. هذا اللي كاين ياك؟ هذا اللي عندي. تبارك الله، اللهم يسر. عندنا بعنا جيت. الله يسخر. مليون و76 الف ريال هذا. سفيان بخير لاباس. شحال هذا؟ هاد جوجات هذا 104، 104 عجلات، هاد عجلات 104، 5200 درهم، 5200 درهم هاد الجويجات هادو. وهادو 310 بجوج، 155، 155، 310، 7750 درهم في الواحد هذا. تبارك الله، 7750 درهم في الواحد. هاد الهولشتاين ماشي ديالك؟ هاد الهولشتاين ماشي ديالك؟ اخا محسن بخير لاباس عليك مزيان. شحال هاد الهولشتاين اخويا؟ 110، 110، 5500 درهم، 5500 درهم. دو عجيلات ياك؟ عجيلات 5500 درهم، 5500 درهم. تبارك الله، بقاو معنا مازال غادي نصور لكم ان شاء الله عجيلات وعجول السبيه تبارك الله. وشحال زكريا هاد العجيلات؟ مليون و16. هاد البلجيكيه هادي مليون و16 الف ريال، وهادي مليون و34، هادي مليون و34 الف ريال. تبارك الله عليك، اللهم يسر. تبارك الله. بلجيكيات بجوج هادو تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. الله يسخر اخي زكريا، الله يسخر. 154، 154، وهذيك 174. هذه 154 وهذه 174 الف ريال، هي 7700 درهم هذه عجيلات تبارك الله. وكي داير السوق اليوم؟ الحمد لله. هذه 164، 8200 درهم. والله يسخر. شحال هذه؟ شحال الثمن؟ لا انا باس. لا الله يرحم والديك. هذه عجيله تبارك الله. حيدوك واش بغيتي؟ الا ما ديتيش والله تدخل كاملة، وداك الشيء اللي خليتي ما تخليش نعطيك. واش بغيتي؟ والله الا عطاوني ديال سنه، شكون الله، واش الله اللي يحسن ولا 10000 ريال ديال هذه. بشحال هذيك مشات؟ 90000 ريال، 4500 درهم. الله يسخر، سير سير، الله يسخر. شحال اخويا الضريب؟ السلام بخير لاباس عليك. شحال الضريبات هذا؟ تبارك الله. بلاتي الاخوان، شحال الضريبات اخويا؟ بلاتي الاخوان، خليه يسالي شي شغير نسولوه على الاثمنه. المهم هذه 1,020,000 ريال، هذه تبارك الله، هذه 1,020,000 ريال. الموبيليار 1,020,000 ريال. الضرايبات، الضرايبه هذه، اللهم يسر، 1,020,000، 11,000 درهم هذه. بلاتي سي حسن، تبارك الله عليك، الله يسخر. هذه 1,020,000 ريال، 11,000 درهم. خويا، هادو شحال الثمن ديال؟ 1,020,000 جمله، 1,020,000 ريال جمله. ها انتم الاخوان، 1,020,000 ريال جمله. هادو ضرايبات تبارك الله، 1,020,000 ريال. هادو راه كسابيه، التكسيب، اللهم بارك، ماشي ديال التسمين، يعني اللي غي هادو ديال الكسيبه، اللهم بارك. هذه مليون تبارك الله، مليون، 10,000 درهم، 10,000 درهم. هذه عجله تبارك الله، عطي فيها 10,000 درهم، مليون تبارك الله، Montbéliarde، اللهم بارك. هاي الله يسخر، 10,000 درهم اللي عاطين فيها، اللهم بارك. الاخوان، السوق ديال الثلاثاء ازرو هو هذا، تبارك الله كاين الخير تبارك الله. شحال هاد العجيله ودخلتي شحال؟ 130. 130، 6500 درهم. هذه 6500 درهم هاد العجيله هاي، 6500 درهم. الله يسخر اخويا العزيز، الله يجيب تيسير. شحال هاد العجيله دعمي؟ مليون، 1,080,000، 1,080,000. هاد العجيل اللي عاطين فيه 1,080,000 ريال، ها هو تبارك الله، 1,080,000 ريال، يعني 14,000 درهم. تبارك الله عليك، الله يسخر، اللهم يجيب تيسير، الله يجيب تيسير. نشوفوا هاد ال Charolais هذا تبارك الله. لا العموم لاباس مزيان. شحال هاد العشية خالي؟ شحال؟ السلام عليكم، بخير لاباس مزيان. 1,040,000، 1,040,000 ريال هذا الجيل هذا هو 1,040,000 خوت اللي واصل 12,000 درهم، اللهم بارك، الله يسخر اخويا. بقاو معنا الاخوان، نصوروا لكم هانتوما كما كتشوفوا السوق ديال الثلاثاء ازرو هو هذا. بلاتي شوفوا لكم هذا العجيل هذا تبارك الله. شحال هذا العجيل هذا عمي؟ شحال؟ السلام، لاباس مزيان بخير. شحال الخير؟ 1,038,000، 1,038,000 ريال، 11,900 درهم، 11,900 درهم. الله يسخر الحاج. 1,035,000، 1,035,000 هذا العجيل هذا تبارك الله. انتم 11,750 درهم، 11,750 درهم. ها هو العجيل هو 1,035,000 ريال. والله يسخر خالي. 1,044,000، 1,044,000 هذا 12,200 درهم. هذا باش خالص 12,200 درهم تبارك الله، 12,200 درهم. والبيع ديالو خديتيه؟ الله يسخر، الله يسخر. ذهب 44، 1,044,000 ريال باش خديتيه. الله يجيب تيسير. الا العزيزي، الا باس. 1,044,000. وهذا خالي شحال؟ 1,050,000، 1,050,000 ريال. هذا ها هو 1,050,000 ريال. وتهلا لي في راسك. 12,500 درهم، 12,500 درهم هذا تبارك الله. هذا عجل حتى هو، عجل كسابي. الله يسخر، سمح لي، عجل كسابي. الله يسخر خالي، الله يسخر. وشحال هاد البلدية هذا عمي؟ تباع شحال مشى هذا؟ شحال تباع تقريبا؟ 158. الله يسخر عمي. 158,000 ريال هذا باش تباع هاد البلدي هذا. وين البلدي كيكون في اللحم ديالو مزيان. ها؟ 1,058,000 ريال هذا، 158,000 ريال باش تباع. الله يسخر. مزيان. هانيه، شحال هذا؟ لا، 1,048,000. ايوا زيدوا تكدوا، زيد شي شوية هو ينقص شوية. 1,048,000 ريال الاخوان كما تشوفوا اللي عطاه الاخ، انتم. 1,048,000 ريال، 12,400 درهم. تبارك الله على الاصل الطيب، لا باس عليك مزيان. الناس اخويا. الناس اخويا، الله يكون في العوان. الله يكون في العوان. موكلين اخويا. الله يصلح الحاله. شحال؟ صاحبي انا، ها صاحبي 340، 340. هذا بلجيكي تبارك الله، 340 الف ريال، 340 الف ريال. بلاتي يا الخوت بلاتي، 300، 340 الف ريال. اسمح لي خالي، 300 يعني 17,000 درهم. اللهم يسر، اصل طيب تبارك الله عليك. وهادو الاخوان هنايا هادو خاص اللي شرا شي حاجة راه خداها هنايا تبارك الله. هادو اللي مربوطين كسابيين. السماعله تبارك الله على خويا العزيز. زبرها تما في السماعله وجا لهنا. جا هنا عاوتاني يكملها. هادو اخوان العجوله اللي مربوطين هنايا تبارك الله كما تشوفوا. هادو كاين اللي مبيوع، كاين اللي مازال، كاين اللي شرا شي حاجة. الله يسخر لكل واحد. المهم تنوريكم هنايا شي السلعة هنا محليه، يعني كما كتشوفوا كاين كروازيه وبلديه تقريبا. اللهم يسر. شحال خرجوا؟ شحال اخاري؟ 312. 312 بجوج بيهم بلجيكيه تبارك الله. 312، 15,600 درهم. هادو 15,600 درهم، هادو بلجيكيات. ها هما الاخوان بلاتي شوفوهم، هادو 312 باش خارجين الخوت باش شراو. الله يسخر، الله يسخر، الله يجيب لك التيسير. سير الله يعاونكم يا ربي، امين. الله يعاونكم. راهو 312 بجوج بيهم تبارك الله ما شاء الله. هادو 7 ذكوره، 7 ذكوره. هادو شحال واش تخداو جملة ولا كل واحد وثمنه؟ كله ثمن. هذا الاحمر هذا شحال؟ 46. 146,000. اييه. 7300 كاين درهم. ثمن اليوم. كاين ثمن. بزاف كاع. يا. الركوشه. وهذا هذا 14 عجله. 114 عجله. عجله. وهاد العجيله الثالثة؟ هذه وهذا 1,044. جوج بيهم. عجلة. 1,044,000، عجله وعجل. هذا ب 16. 116. أييه. 116 تبارك الله. 1,090. 1,090,000 هاد الجوج هادو. اييه. العجوله هادو. عجوله. 1,090,000 ريال. هادو بلديين وكروازيين. ها انت تبارك الله، الله يسخر لك اصل طيب. الله يسخر، الله يسخر، الله يجيب تيسير. هادو 7 الاخوان، الله يسخر لكل واحد الاخوان. تبارك الله عليكم جميعا. السلعة اللي كما كتشوفوا هي هذه، اللي شرا شي حاجة كيجي كي بلاصيها هنايا. ها انتم السلعة اللي كاينه تقريبا كلها صورناها لكم الاخوان ديال الثلاثاء ازرو. تحياتي لكم جميعا الاخوان، دعيو معنا وتبارك الله عليكم.